مرحبا بشعبنا الكريم، مرحبا بتونس، مرحبا بشعبها. Yes. Juste message vite fait، ما نطولش عليكم، كلمة ونقص وارجع للسطر. بالله برحمة بوك، برحمة اللي ماتلك، برحمة اللي عز عليك، علاش الشمايت لهالدرجة ذي ولات في تونس؟ يعني نحب نفهم، اني ولا انا ساحلي ولا مساحلي، صفاقسي، بنزرتي، نابلي، قابسي، تطاويني، لا علينا، en général تونس عالية بالعيد تحت، حاشاك كي تسكر تحط غنية عالية بالعيد، كي تشيخ في مخك تسمع عالية بالعيد، تعبون كيف ساعات تلقاها تغني تقول اوب ملا تبارك الله، ملا كذا ملا كذا. OK اليوم عالية بالعيد معرفش يعني جات في برنامج لابسة حاجة فهمت ولا هي ما كانت لهاش على، هي ما تصورتهاش en général فهمت، الكاميرا وبالضوء بتاع استوديو ضوء ولاد ودنيا، رانا في 2016 ظهروا لها صدرها. يا علاش تي ما هو بنت بلادك يستر ما ستر، تي علاه برحمة بوك علاش تكتب لي اليوم انت على الفيسبوك فضايح عليا بالعيد؟ علاش انت تكتب لي اليوم عليا بالعيد بدون ملابس داخلية؟ علاش انت ماكش ربك تونسي؟ برحمة بوك علاش تخليني يعني نكون في الكلام الزايد؟ تخليني برحمة بوك تسيا تتلهيب يتلهيب، عليه ننطق هاني، عليه انا ننطق تنادي عليه تيني عليه تي برا عليه، ما اسكتوا برا خير ما تون فهمت ولا يا صاحبي؟ تي ما سيب علينا من المرق متاع فهمت. Ciao capito.